أنا كبرت ببيئة خلينا نقول ما كانت السباحة جزء منها، واختلاطنا بالماي والبحر قليل، فكبرت وأني عندي رهبة من البحر وما أعرف أسبح. بس لما تزوجت ريان بدأ يعلمني شوي شوي شلون أسبح بالمسبح، بس الخوف ما راح مني. واليوم اللي أواجه به خوفي إجا، لأني وعدت ريان من 3 سنوات أن لما أروح المالديف راح أسبح وياه حتى نشوف الأسماك، واليوم لازم أنفذ هذا الوعد. بعد ما لبست عدة الغطس وتحضرت، دخلت الماي وأني ما متأكدة شنو قاعدة أسوي، وأول ما حطيت راسي بالماي شفت منظر البحر، خفت كلش وتراجعت. ريان ظل يحاول يشجعني أدخل ويقنعني إنه هذا مجرد عشب وماكو شي يخوف، بس حرفيا أني هذه المناظر هي اللي تخوفني بالبحر. ظليت كلش مترددة فترة طويلة، بس مع إصرار ريان كان لازم ما أخيب ظنه وعلى الأقل أحاول. هديت بالي وبديت من جديد، وبديت أسبح وأحاول أتقرب من الأعشاب، وطبعا لأني على أعصابي ريان وهو يحاول ينبهني أشوف الأسماك عبالي أكو شي، ومن صوته خفت ووقفت مرة ثانية. وللمرة الثالثة حاولت أهدي نفسي وأكمل، وانت عدينا مكان الأعشاب وبديت أشوف الأسماك، هدت أعصابي وتشجعت أكثر. وطبعا أنا ماخذة وياي ال life jacket حتى تحسسني بالأمان، وحتى إذا تعبت ألزمها وأوقف وأخذ نفس، يعني بس نفسيا تحسسني بالأمان. ظلينا نسبح ووصلنا لأول حجرة مرجان، وكان أكو يمها شوية أسماك، وظلينا نفتر بهالمنطقة وظلت أسبح حتى أتعود على الوضع، بس مع ذلك كنت كلش على أعصابي. وهنا ريان لمس لي لأنه كان يحاول يقول لي بأي اتجاه أسبح، بس خفت لأنه عبالي أكو شي ووقفت سباحة. بعد ما تعودت على الوضع حسيت إنه ال life jacket شوية صعبة علي السباحة، فقلت أجرب بدونها، فانطيت ال life jacket لريان هو لزمها وأنا ظليت أسبح، وبصراحة حسيت الوضع كلش صار أسهل. بس ريان ظل لازم ال life jacket حتى إذا احتاجتها أو خفت وصار شي تكون قريبة يمي. What? Give me that thing. What are you doing with this? I feel free. Huh? Oh, I cannot stand here. Ooh! Yeah. Oh wow! How does it feel to be able to swim? I feel free. الحمد لله حسيت نفسي حرة وتغلبت على خوف كان كلش قلقني. نفس اليوم الظهر ريان كان كلش متحمس نرجع للبحر، بس كان المي مرتفع وأقوى، وطبعا أول ما حطيت راسي شفت التراب والدنيا مو واضحة، خفت وما دخلت، وحتى مع إصرار ريان تراجعت. حاليا ال reef اللي رايحين له شوية عميق، ولازم واحد يعرف يسبح بدون ما ياخذ break، وماكو مكان واحد يوقف بيه، يعني لما اتعب او اخترع او I freak out ماكو فد شي اوقف عليه، يعني مرات تصير عندي هالحالة بنص السباحة ويجي اخترع اريد اوقف، فالمفروض يكون عندي هاي ال skills، بس راح اجرب. Good, my love. I will try. ان شاء الله. You know how many people you are going to motivate if you do this today? Because there's so many women out there, especially Iraqis, men also, who cannot swim. Yesterday is the first time you swam and snorkeled without a life jacket. And today we're going a bit deeper, and it's all about stepping outside of the comfort. ركبنا القارب، وهنا الكوتش بدأ ينطينا تعليمات السلامة وشنو راح يصير، وبدأنا نحضر نفسنا لأنه راح نروح بنص البحر وراح نقمز بنص البحر ونسبح مسافة كلش طويلة، وأنا هنا كلش كلش كنت متوترة لأنه راح تكون أول مرة بالنسبة لي أسبح ببحر مفتوح. أيوة. ووصلنا لنقطة الانطلاق وأني ايدي على قلبي، خلاص ماكو تراجع، وأصلا ريان ما حيخليني أتراجع، وغير هيك شوف الأطفال اللي قاعدين ومتجهزين، فعيب علي أنا أتراجع أو أخاف. نزلنا للبحر، بس هالمرة لبست سترة النجاة لأن الماي هنا عميق، فاحتياطا لبستها. بدينا نسبح وأني أحاول أهدي نفسي وأتنفس ببطء لأن كنت كلش متوترة، بس بصراحة السباحة بالبحر كلش سهلة مقارنة بالمسبح. بدينا نشوف الأسماك والمرجان، توقعت يكون أحلى من هيك بصراحة، بس حاليا التحدي والشي اللي يهمني إني قاعدة أسبح بنص البحر بمكان مفتوح لأول مرة. I get tired. I will help you put it on. هنا ريان كالعادة أقنعني أشيل سترة النجاة وأسبح بدونها. بصراحة هي كانت كبيرة علي وزعجتني، بس كنت متردد أشيلها حتى ما يصير شي وأزعج الناس اللي حواليا وأحرج نفسي، بس شلتها وجربت أسبح ومشت أموري تمام، مع أنه كان متعب. Natalie, I did it. She did it. Yes. Thank you, Roland. Much appreciated. Thank you. بعد هذه الرحلة وبعد ما شفت نفسي أقدر أسبح بمكان عميق، صار الموضوع سهل عندي وصرت أدخل بالماي بدون تردد، ومرة على مرة صرنا ندخل بمكان أعمق وأعمق ونشوف مناظر أحلى وأحلى. عمري بحياتي ما تخيلت أوصل لهالدرجة وأخطي هالخطوة وأكون بهذا المكان، وبديت شوي شوي أرتاح بالماي أكثر وبديت أستمتع بهذا العالم الثاني. وبصراحة بدون تشجيع ريان إلي ما كانت جرأت، واللي تعلمته أنه خوفنا من الأشياء مجرد فكرة، لو خليناها تستحوذ على عقلنا ما راح نشوف جوانب الحياة الجميلة وما راح نتطور وما راح نكبر. ورسالتي لكم، تحدوا خوفكم، ولو ما كان أحد يشجعكم شجعوا نفسكم واكتشفوا الجانب المخفي من نفسكم. والله خفور beach، كلش خفور beach.